السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتعلم الحام الحديد. أول إشي راح نتبع التعليمات. أول شغلة بنجيب ماكينة الحام، تمام، كهرباء، وبنحط البريز، الفيش في البريز. شغلة ثانية، ماكينة الحام لها خط شاصي وخط كهرباء. سلك الشاصي بنلامسه في جسم الحديد وبنلحم على المادة اللي بدنا نلحم فيها. ففي مكاين الحام لها سرعات عالي واطي، فانت بتقيم السرعات على هوا ايش؟ الحام الصاج، كان حديد قوي او الحام خفيف او الحام ثقيل. اول شغله لما بدنا نيجي نلحم بنحط شاصي على ماكينه اللحم، نخليها تلامس الشاصي، تمام. ويكون معانا قزازه اللحام. قزازه اللحام هاي بتمنع انه عيون الواحد ما ينعم، تصير تشوف فيه، او وجه الحام. فبنيجي زي هيك بنلام الشاصي، تمام، ونشرت عليها زي هيك، وبنبلش ايش؟ نلحم.